السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في ثاني اكزرسيس ان شاء الله غادي نخدمو في البيلون فينونسيير. اليوم الاكزرسيس ديال اليوم ان شاء الله غادي نضيفو له لا بارتي ديال ليكيليبر فينونسيير او لي زاغريغا ديكيليبر فينونسيير. اذا غادي نحاولوا اننا نخدموا ليكزرسيس اونصومبل. اول مرحله طبعا هي طابلو دو ريتريتمون اي دو كلاسمون. فبالنسبه للطابلو دو ريتريتمون اي دو كلاسمون فحنا كما قلنا كنعرفوا به لا فالور ريال ديال لو باتريمون ديال لونتربريز، يعني القيمه الحقيقيه ديال كل حاجه كاينه داخل لونتربريز. ومنه كما شفتوا معايا في ليكزرسيس السابق فحنايا لا فورم ديالو هي هذه. عندنا لاكتيف immobilisé, stock, créance, trésorerie active, capital propre, dette à long et moyen terme, dette à court terme et trésorerie passive. يعني tous les éléments ديال لو بيلون كونطابل اللي اننا كنخدموا انطلاقا من لو بيلون كونطابل. اذا كما قلت لكم فاول مرحله كنبداو بها في الطابلو دو ريتريتمون اي دو كلاسمون هو توتال كونطابل. وهذا التوتال كونطابل فهو كيكون بلو مونطون نيت كما معروف، يعني بلو مونطون نيت عكس البيلون فونكسيونيل اللي كيكون بلي مونطون بروت. داكوغ، اذا اول مرحله غادي نديروها هي توتال كونطابل. فبالنسبه للتوتال كونطابل فحنا كنجيبوه انطلاقا من البيلون اللي عندنا، فحنا كنجمعوا لي زيليمون اللي عندنا هنايا. كما كتشوفوا معايا في هذا الاكزرسيس فهما ديريكتوم عطاونا فقط لي مونطون نيت. دونك فحنا غادي نجمعوا التوتال ديال لاكتيف ايموبيليزي، غادي نجمعوا لي فري بريليمينير زائد لي شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس زائد لي بريم دو رومبورسمون لي زونبران زائد فون كوميرسيال. كنجمعوا تو لي زيليمون هنايا فكنلقاو في التوتال هما ديجا عطاو لينا 4,442,200. دونك كنديرو 4,442,200. نمروا دابا الستوك. فبالنسبه للستوك كنجمعوا عندنا مارشانديز 736,000، عندنا برودوي اونكور 280,000، عندنا برودوي فيني 1,180,000. فحنا كنجمعوا التوتال 2,196,000. 2,196,000 توتال ديال ستوك. من بعد كنمروا لي كليونس، فعندنا هنا كليون يكونط راتاشي 1,906,000 و اوتر ديبيتور 292,000 و تي في بي 460,000 و لي كارت دو كونفيرسيون اكتيف 6,400. دونك كنجمعوا التوتال ديال لي كليونس عندنا 2,664,400. 2,664,400. من بعد كنمروا للتريزوري اكتيف، فعندنا فقط لا بنك 136,000. دونك كنكتبوا 136,000. داكوغ. من بعد نمروا لي كابيتال بروبر. كما قلت لكم فالكابيتال بروبر فهنا عندنا حد عندنا كابيتال سوسيال 1,400,000، بريم دو فيزيون اي دابور 136,074، ريزيرف ليغال 77,000، اوتر ريزيرف 530، رابور انوفو 44,006 و ريزولتا نيت 690,020. وعندنا سيبونسيون دانفستيسمون اللي هو كابيتال بروبر اسيميلي 160,000. دونك فحنايا كنجمعوا التوتال ديال هاد لي زيليمون هادو. انا علاش كنقرا لكم لي مونطون؟ لانني كنقول ربما يكون ليكزرسيس ما واضحش مزيان في الفيديو، داكشي علاش كنقرا لي مونطون. دونك فالتوتال ديال كابيتال بروبر هو 3,037,600. دونك 3,037,600. من بعد كندوزو لي ديت ا لون تيرم نون اي موين تيرم. فهنايا عندنا لي ديت دو فينانسمون فيها اونبرا اوبليغاتير 1,600,000، اوتر ديت دو فينانسمون 1,560,000 و بروفيزيون دورابل بور ريسك اي شارج. فبروفيزيون بور ريسك 64,000 و بروفيزيون بور شارج 50,000 وعندنا ايكار دو كونفيرسيون باسيف 30,000. دونك حنا كنجمعوا التوتال ديال هاد لي زيليمون هادو لانهم كاملين كيمثلوا لينا لي ديت ا لون اي ا موين تيرم. فحنا كنلقاو 2,304,000. 304,000. داكوغ. من بعد كنمروا لي ديت ا كور تيرم اللي هما الباسيف سير كيلو. فهما هنايا عطينا ديجا التوتال
اللي هو 2,396,000. فيه فورنيسور اي كونطراتاشي 1,172,000، اورغانيزم سوسيو 230,000، ايطا 300,730,000، و اوتر كريونس 264,000. دونك التوتال عطينا الحسوب 2,396,000. دونك كنديرو 2,396,000. وعندنا تريزوري باسيف هنا عطينا كريدي ديسكونت ل 395,000 وبنك سولد كريديتور 306,000. فالتوتال ديال التريزوري باسيف هو 701,000. داكوغ. اذا هذه هي المرحله الاولى كنصايبوا فيها التوتال كونطابل اللي كنجيبوهم من البيلون كونطابل اللي كيكونوا عطينا في ليكزيرسيس. من بعد المرحله الثانيه كما قلت لكم كنمشيو نشوفوا لي زيموبيليزاسيون اون نو فالور اللي عندنا كنقصوهم ديريكتومون باش ما نساوهمش، لان هذه العمليه اوبليغاتوار، لان كما ديجا قلت فلي موبيليزاسيون اون نو فالور فهم ما عندهم حتى شي قيمه وقيمه حاليه ما يمكنش اننا نتصرفوا فيهم وما يمكنش اننا نجيبوا فلوسهم لانهم دازو كيتعتبروا اكتيف فيكتيف. دونك حنايا كنديروا ايموبيليزاسيون اون نو فالور. فهنا شنو عندنا في موبيليزاسيون اون نو فالور؟ فعندنا فري بريليمينير 40,000، فعندنا شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزيرسيس 20,000، وعندنا بريم دو رومبورسمون دي زومبران 10,000. دونك الا جمعنا التوتال فهي كتعطينا 70,000. فهنا كنقصوها كما قلنا هنايا من لاكتيف ايموبيليزي ومن كابيتو بروبر 70,000 ناقص 70,000. كنقصوها لان ما خصهاش تدخل في البيلون فينانسيير كوندونسي لانها ما متواجداش في لونتربريز، ما كايناش. نمرو دابا لي زانفورماسيون كومبليمونتير. فبالنسبه لوبيراسيون رقم 1 فقالوا لنا لي تيتر اي فالور دو بلاسمون دو 80,000 سون فاسيلمون سيسيبل، يعني كيتباعوا فاسيلمون. بالنسبه كما قلت لكم فاذا كانوا لي تي في بي فاسيلمون سيسيبل فاحنا كنحيدوهم من لي كريونس وكنزيدوهم في تريزوري اكتيف لاننا غنبيعوهم فاسيلمون وغادي يدخلوا لنا الفلوس لا بنك ولا لا كاس. سينون الا كانوا ديفيسيلمون سيسيبل ما كيتباعوش دغيا او كيتباعوا بصعوبه فحنا كنقصوهم من لي كريونس وكنزيدوهم في لاكتيف ايموبيليزي لانهم كيطولوا عندنا كيبقاو عندنا اكثر من عام. دونك في هذه الحاله قالوا لنا بان لي تيتر اي فالور دو بلاسمون 80,000 سون فاسيلمون سيسيبل. دونك فحنا عندنا سيسيون ديال تي في بي فاسيلمون. فاحنا غنقصوا 80,000 غنقصوها من لي كريونس وغادي نزيدوها في تريزوري اكتيف. نمروا لوبيراسيون الثانيه ان لو ريزولتا سورا افيكتوي كوم سويت. عندنا 5% الريزيرف ليغال، 40% دو سولد اون ديفيدون، 50% اوتر ريزيرف اي لو ريست ا روبورتي. واحد الحاجه بغينا نشيرو ليها فبالنسبه للغوبور نوفو ياك الا كان عندنا الغوبور نوفو سولد كريديتور فهو كيكون عباره عن ريزولتا نون اونكور ديستريبيي، يعني هو واحد الريزولتا عندنا مازال ما قسمناهاش بقات عندنا ما فرقناهاش على لي زاسوسي. هنا كيكون عندنا غوبور نوفو سولد كريديتور يعني بوزيتيف. فاش كاين العكس فاش كيكون عندنا الغوبور نوفو سولد ديبيتور يعني نيجاتيف يعني بالموا فهو كيكون عباره عن ديفيسيت ديال لاني بريسيدون، يعني خساره تحملناها من العام الفايت جبناها معنا لهذا العام هذا. دونك كاين جوج لي تيب في الغوبور نوفو. كان بوزيتيف فهو كيكون سولد كريديتور يعني سي ان ريزولتا نون اونكور ديستريبيي مازال ما تقسمات. كاين غوبور نوفو سولد ديبيتور فهو كيكون بالموا وكيكون ديفيسيت ديال العام الفايت. دونك فهنايا في ليكزيرسيس قالوا لنا بان عندنا غوبور نوفو عطاو لنا بوزيتيف يعني هو سولد كريديتور، يعني هو واحد الريزولطا اللي بقات لنا من العام الفايت وما فرقناهاش على لي زاسوسي. فهنايا الا بغينا نحسبوا عليها لي ديفيدون خصنا ضروري نزيدوها مع الريزولطا اللي حققناها هذا العام ونجمعوا التوتال عاد كنفرقوا على لي ديفيدون ما كنعطيوهمش على لي زاسوسي عفوا ما كنعطيوهمش فقط داكشي اللي ربحنا هذا العام بل كنزيدوا عليه داكشي اللي ربحنا العام الفايت وبقى عندنا كوم رابور انوفو. دونك حنايا باش نحسبوا ديفيدون ياك
فحنا كيساوي لنا الريزلتا ديال هاد العام اللي هي 960520. 960520 نزيدو عليها الغوبور انوفو 44006. 44006 داكور. هنايا قالوا لنا بان راه عطينا 5% الريزيرف ليغال، يعني خصنا نقصوا منها 5% ديال الريزيرف ليغال اللي عطيناها. عاد داكشي اللي بقى لنا عاد كنفرقوا منه 40% كنعطيوها لي زاسوسي. يعني الريزيرف ليغال كما كتعرفوا فهو اوبليغاتوار دونك ضروري خصنا نقصوه هو الاول، عاد من بعد ما تبقى عاد كنشدو كنقسموه على الشركاء ولي زاسوسي ديالنا. دونك حنا غادي نقصوا منه الريزيرف ليغال اللي هو الريزلتا اللي حققنا هذا العام فوا 5%، 690520 فوا 5%. داكوغ. اذا هذه هي الريزلتا اللي عندنا هذا العام، داكوغ، اللي غادي نضربوها فوا 40% هي اللي غنعطيو منها لي زاسوسي كوم ديفيدوند. يعني 40% من هذا لو مونطون هذا هو اللي غادي نعطيو لي زاسوسي كوم ديفيدوند. دونك غادي تجينا 280000. دونك 280000 هي اللي غنفرقوا كوم ديفيدوند. كما قلنا فضروري خصنا نزيدو عليه الغوبور انوفو لان عندنا هنا سولد كريديتور وضروري خصنا نقصو الريزيرف ليغال اللي هو اوبليغاتوار ضروري خصو يتحسب. دونك فحنايا كما كتعرفوا في الديفيدوند فحنايا كنقصوه من الكابيتو بروبر لانه ديجا كان داخل مع الريزلتا اللي كانت في الكابيتو بروبر، وكنديروه في لي ديت ان كور تيرم. يعني كيسالو لنا لي زاسوسي اللي معانا خصنا نردو ليهم في قل من عام. دونك فعندنا 280000. داكوغ 280000. داكوغ. نمروا دابا لوبيراسيون سويفونت. عندنا une provision pour risque de 24000 dirhams et son objet. يعني عندنا بروفيزيون ديال 24000 درهم سون اوبجي. كما ديجا قلت في الفيديو السابق، فإلا كان بروفيزيون سون اوبجي كيكون عنده واحد التريتمون، وإلا كان بروفيزيون قالوا لنا بانه عنده واحد لوبجي يعني ديستيني لواحد الحاجه، فحنا ما كنديرو حتى شي حاجه. دابا هنا مادام قالوا لنا انه سون اوبجي، حنا كنديرو لنا بروفيزيون سون اوبجي. فهنايا كما قلنا كيفاش كيتطريطا، كنجيو كنقصوا هذاك لو مونطون توتالمون كنقصوا هنايا. دونك عندنا 24000 كنقصوها دونك وكنزيدو يعني بحال كنديروا ليكيليبر، كنزيدوها هنا وهنا. هنا كنزيدو 30% وهنا كنزيدو 70%. هنا 30% كتجينا 7200 و 70% كتجينا 16800. دونك الا جمعنا 16800 و 7200 فهي كتعطينا 24000. في لا ميم اوبيراسيون قالوا لنا بانه كاين واحد البروفيزيون بور شارج ديال 10000 درهم كوريسبون ا اون بروفيزيون ا موان دان مون. يعني واحد البروفيزيون بور شارج اللي هو نورمالمون هنا في البيلون كونطابل عندنا في لي زيليمون ديال لي ديت ا نون اي موين تيرم عندنا بروفيزيون بور شارج ديال 50000، ولكن حنايا قالوا لنا بان في ديك 50000 كاينه واحد 10000 اللي كوريسبوندو اون بروفيزيون موان دان مون، يعني اللي عندها علاقه بواحد لا بروفيزيون قل من عام ماشي اكثر من عام. داكشي علاش ديك 10000 غادي نحيدوها من لي ديت ا نون اي موين تيرم وغادي نردوها في لي ديت ا كور تيرم. دونك عندنا بروفيزيون موان دان نون، فحنا كما قلنا كنحيدوها في لي ديت ا نون اي موين تيرم وكنردوها في لي ديت ا كور تيرم 10000 درهم. 10000 درهم. داكور. L'opération suivante, le compte client et compte rattaché comporte une créance irrécouvrable de 27 000 درهم sur un client. يعني واحد الكليون كنا كنتسالو له 27000 درهم ولكن ما غاديش يردها لينا. داكشي علاش فخصنا نحيدوها في البيلون فينانسيير، ما خصهاش تبقى عندنا. دونك هنايا كنديرو créance irrécouvrable ما غاديش يبقى عندنا داك لو كريونس، وحنا كنقصوه من لي كريونس وكنقصوه من الكابيتال بروبر ديال 27000 درهم. 27000 درهم.
D'accord. بالنسبة l'opération suivante قالنا l'écart de conversion actif d'éléments circulants n'est pas couvert par une provision. إذا بالنسبة l'écart de conversion actif شنو هو واحد البيرت البيرت دو شونج مثلا خسرنا عندنا واحد البيرت فبالنسبة لك البيرت فهو هنا داير ليليمون سيركيلون يعني ما عندوش ني با كوفير باغ اون بروفيزيون داكشي علاش خاصنا نحيدوه من البيلون فينانسيير ما يبقاش عندنا دونك écart conversion actif moins d'un an هو نورمالمون كيكون عندنا في الكريونس فكنقصوه من الكريونس وكنقصوه من لي كابيتو بروب لو مونطون ديال اللي جينا نشوفو لي كار دو كونفيرسيون اكتيف عندنا 6400 كنحيدو 6400 دابا من بعد ما سالينا لي زوبيراسيون اللي عطاونا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير دابا غادي نشوفو دوك لي زانفورماسيون ولا لي زوبيراسيون اللي كنديروهم اوبليغاتوارمون كما قلت لكم فكاينين لي زوبيراسيون اللي خصنا ضروري نديروهم واخا ما يهضرولناش عليهم في لي زانفورماسيون كومبليمونتير ومن بين هاد لي زانفورماسيون عندنا سيبفونسيون دانفستيسمون سيبفونسيون دانفستيسمون هو واحد المساعده فواحد المساعده كتجينا باش اننا كنديرو كتعاوننا الدوله باش اننا نديرو لانفستيسمون هذاك السيبفونسيون فحنا ضروري خصنا نخلصو عليه واحد الياس ديال 30% هذاك الياس كنخلصوه عليه كل داكشي علاش حنايا كنحيدوه من الكابيتو بروب 30% وكنزيدوه في لي ديت ا كور تيرم يعني خصنا نخلصوه في قل من عام دونك فهنايا كنديرو سيبفونسيون d'investissement. دونك عندنا هنايا المونطون دو سيبفونسيون عندنا 160000 حنايا غنضربوه في 30% يعني اللي هي ساليه فهو كتعطينا 48000 دونك 48000 كما قلت لكم فهي واحد لياس على الانفستيسمون اللي خصو ضروري يتخلص دونك حنايا كنحيدوه من المونطون دانفستيسمون كنردوه في لي ديت ا كور تيرم نفس الشيء عندنا عاوتاني واحد لوبيراسيون اللي كدار اوبليغاتوارمون اللي هي لي كار دو كونفيرسيون باسيف او غان دو شونج يعني عندنا واحد ربحنا بعنا ليترونجي وربحنا واحد الغان دو شونج او ما يسمى في البيلون كونطابل بلي كار دو كونفيرسيون باسيف فهو ضروري خصو يتحيد فهنايا عندنا لي كار دو كونفيرسيون باسيف فعندنا هنايا في لي زيليمون بليس دان نون دونك فحنايا كنحيدوه من ديت ا نون اون موين تيرم عفوا كنحيدوه من ديت ا نون اون موين تيرم وكنزيدوه في الكابيتو بروب لاننا هو ربحناه فهو عندنا في لي كابيتو بروب عندنا في الممتلكات ديالنا نقدروا نتصرفوا فيه فهو كيتحيد من هنايا وكيترد هنايا وعندنا لي كار دو كونفيرسيون باسيف 30000 درهم دونك كنديروا ناقص 30000 درهم زائد 30000 درهم écart conversion passive plus d'un an الا كان لي كار دو كونفيرسيون باسيف موان دان نون يعني قل من عام فاحنا كنحيدوه فقط من لي ديت اكوردار وكنزيدوه في الكابيتو بروبر يعني على حسب كان اكثر من عام كنحيدوه من ديت امونتار كان قل من عام كنحيدوه من ديت اكوردار اذا من بعد ما سالينا لي زوبيراسيون يعني ما بقات لنا حتى شي اوبيراسيون نديروها سواء هذوك اللي عندنا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير من بعد درنا هذوك اللي اوبليغاتوار خصنا نخدموهم فحنايا غادي نجيو نجمعوا التوتال فينانسيير باش نصايبوا البيلون فينانسيير كوندونسي دونك التوتال فهو بسيط فحنا كنجمعوا لي زيليمون ديال لاكتيف ايموبيليزي هنا عندنا 4,424,200 ناقص 70,000 كتعطينا 4,372,200 نفس الشيء بالنسبه للستوك كنجمعوا لي زيليمون لي كريونس تريزوريري اكتيف الكابيتو بروبر ديت انوي موين تيرم ديت اكونتير وتريزوري باسيف فحنا كنجمعوا فقط التوتال يعني اللي زائد كنديروا زائد واللي ناقص كنديروا ناقص بحال دابا هنا في الكريونس عندنا 2,664,400 غنديروا ناقص 80,000 ناقص 20,000 ناقص 6,400 باش تعطينا 2,551,000 دونك هكا كنجمعوا التوتال فهو بسيط كنتمنى ان الارقام يكونوا واضحين لكم دابا نمروا باش نصايبوا البيلون فينانسيير كوندونسي اعتمادا على هاد المجموع اللي لقيناه هنايا في الطابلو دو تريتمون اي دو ريكلاسمون دابا كما كتشوفوا معايا فهذا هو البيلون فينانسيير كوندونسي فبالنسبه للبيلون فينانسيير كوندونسي فهو فقط دوك لي زيليمون اللي لقينا في التوتال فينانسيير كنجيبوهم كنحطوهم هنايا تيل كال يعني كما هما
فكنصايبو بيلون عادي لاكتيف مونطون باسيف مونطون. كما قلت لكم كنزيدو هنايا فقط الخانه ديال البورسونتاج. فكنجيبو لاكتيف ايموبيليزي المونطون ديالو كنكتبو هنايا 4,372,200. ستوك كنكتبو المونطون ديالو هنا لي كريونس تريزوري اكتيف. فكنجمعو التوتال ديال هاد لي زيليمون ديال لاكتيف كتعطينا 9,365,200. كنمشيو للجهه ديال الباسيف. فحنا كنديرو هنايا الكابيتال بروبر كنكتبو المونطون ديالو ديت ا لون تيرم ديت ا كور تيرم والتريزوري باسيف. فخصنا يخرج لنا نفس التوتال 9,335,200. فهنايا عندنا ليكيليبر دونك فحنا خدامين مزيان عندنا لي مونطون صحاحين. فحنايا غادي نجيو دابا نحسبو البورسونتاج. كما قلت لكم فالبورسونتاج فهو بسيط فقط كتقسم كل اليمون كتقسمو على التوتال باش كيعطيك البورسونتاج. مثلا الا قسمنا 4,372,200 قسمناها على 9,335,200 فهي كتعطينا 46.83%. دونك كنكتبو هنايا 46.83%. نفس الشيء بالنسبه للستوك كنديرو 2,196,000 كنقسموها على التوتال اللي هو 9,335,200 كتعطينا 23.52%. بنفس الطريقه على لي زوطخ اليمون ديال البيلون فينونسيير. فبالنسبه لي كريونس كنديرو 2,551,000 على 9,335,200 كتعطينا 27.32. نفس الشيء بالنسبه للتريزوري اكتيف كتعطينا 2.31. دونك التوتال ديال هاد البورسونتاج خاصو يكون 100%. نفس الشيء بالنسبه للباسيف فحنا كنقسمو 2,644,000 على 9,335,200 كتعطينا 28.32. نفس الشيء بالنسبه لديتا لون تيرم اكور تيرم والتريزوري باسيف. فالتوتال ديال هاد لي بورسونتاج خصو يعطينا 100%. دابا نمروا باش نصايبوا لي زاغريغا ديكيليبر فينونسيير كما ديجا قلنا. فكما قلنا فعندنا ثلاثه. فاول حاجه كنديروها هي الفون دو رولمون. كما قلنا فالفون دو رولمون كيساوي الفينونسمون بيرمانون ناقص لاكتيف ايموبيليزي. شنو عندنا في الفينونسمون بيرمانون؟ عندنا الكابيتال بروبر والديت ا لون تيرم. دونك عندنا 2,644,000 زائد 3,240,000 ناقص لاكتيف ايموبيليزي اللي هي 4,372,200. 4,372,200 شحال كتعطينا؟ 1,511,800 بليس. دونك فعندنا فون دو رولمون بوزيتيف بليس. اذا شنو كنقولوا بان الفينونسمون بيرمانون فهو قادر انه يكوفري لينا لاكتيف ايموبيليزي. داكوغ. دابا غنمروا البوزوان دو فون دو رولمون. كما قلنا فهو لاكتيف سيركيلون ناقص الباسيف سيركيلون. اكتيف سيركيلون ناقص الباسيف سيركيلون. لاكتيف سيركيلون هو ستوك زائد لي كريونس. دونك كنديروا 2,196,000 زائد 2,551,000 ناقص كلشي ناقص الباسيف سيركيلون اللي هو لي ديت ا كور تيرم 2,750,200 فهي 1,996,800 بوزيتيف. داكوغ بوزيتيف. اذا هنايا لا سيتوياسيون ماشي فافورابل. علاش؟ لان عندنا البوزوان دو فون دو رولمون مرتفع وعندنا الفون دو رولمون واخا بوزيتيف ولكن ما كيقدرش انه يغطي لنا هذا البوزوان هذا لانه صغر من البوزوان دو فون دو رولمون. داكوغ. اذا غادي يجينا طبعا غادي يجينا تريزوري نيت غيجينا نيجاتيف. من بعد دابا غادي نحسبو من بعد غادي نصايبو الكومونتير. عندنا تريزوري نيت فهو كيساوي الفون دو رولمون ناقص البوزوان دو فون دو رولمون اللي هو 1,511,800 ناقص 1,996,800 فهي كتعطينا ناقص 485,000. داكوغ. اذا التريزوري نيت جانا نيجاتيف كما قلنا نظرا. علاش جانا نيجاتيف؟ لان البوزوان دو فون دو رولمون
عفوا الفون دو رولمون واخا بوزيتيف ولكن ما كيغطيش لينا توتاليتي ديال هاد البوزوان. داكشي علاش جانا تريزوري نت نيجاتيف. دابا غادي نصايبو الكومونتير. غنحاول نكتب لكم هنا واحد الكومونتير على هاد لا سيتوياسيون هادي نشرحوها. من بعد ما حسبنا لي زاغريغا ديكيليبر فينانسيير الفون دو رولمون بوزوان فون دو رولمون تريزوري نت كما كتشوفوا معايا في الفون دو رولمون فهو بوزيتيف دونك مزيان. فعندنا 1,511,800 ولكن جينا حسبنا بوزوان فون دو رولمون لقينا حتى هو بوزيتيف ومرتفع طالع اكثر من الفون دو رولمون اللي عطانا 1,996,800. يعني هنايا غادي نقولوا في الكومونتير بان واخا لونتربريز ديجاجات واحد الفون دو رولمون اللي هو بوزيتيف يعني لا مارج دو سيكوريتي اللي هي بوزيتيف ولكن غير كافيه باش انها تكوفري لينا البوزوان دو سيكل ديكسبلواتاسيون او البوزوان فون يعني غير كافي لانه قل منه. داكشي علاش عطانا واحد تريزوري نت اللي هو نيجاتيف. دونك فحنا غادي نعطيو واحد النصيحه او واحد الريكومونداسيون لديك لا سوسيتي شنو هو الحل اللي تقدر دير باش انها تخلص من هاد لا سيتوياسيون. دونك هنا فانا نقولوا في الكومونتير لا سوسيتي ديجاج اون بون مارج دو سيكوريتي ديال 1,511,800 اللي هي هذه اللي هي الفون دو رولمون مي d'un montant insuffisant pour financer l'intégralité des besoins de fonds de roulement. يعني insuffisant غير كافي باش انها يفينونسي لينا هاد البيزوان دو فون دو رولمون. داك غنعطيو واحد الحل غنقولوا لونتربريز دونك il est recommandé à la société يعني خصها انها de revoir son fonds de roulement et besoin de fonds de roulement. يعني خصها تعيد النظر في الفون دو رولمون وفي البيزوان دو فون دو رولمون. يعني بالنسبه للفون دو رولمون خص يكون عندها الفينانسمون بيرمانونت كثر بزاف من لاكتيف ايموبيليزي يعني يكون عندها كثر والقدر انه يغطيها وفي نفس الوقت خصها تعيد النظر اكثر في البوزوان دو فون دو رولمون لانه هو اللي خلق لها المشكل لان عندها بوزوان دو فون دو رولمون اللي هو بوزيتيف يعني عندها واحد لو بوزوان يعني ما كتقدرش انها تغطي لي شارج ديالها ا كور تيرم انطلاقا من باسيف سيركيلون من لي زيليمون ديال باسيف سيركيلون. داكشي علاش خصها تعيد النظر في البوزوان دو فون دو رولمون يعني عندها لي كريون عندها لي ديتو هذاك كثر بزاف من لي كريون سو ستوك وداكشي. donc pour faire face à ce déséquilibre financier يعني باش انها تواجه هاد لو ديزيكيليبر فينانسي يعني عدم التوازن المالي باش تواجهه خصها تعيد النظر في الفون دو رولمون او لو بيزوان دو فون دو رولمون. اذا كان هذا هو الكومونتير ديالنا كان هذا هو ليكزيرسيس الثاني في البيلون فينانسيير. كنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم والمسانده ديالكم. ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم وغادي نخدموا البيلون فونكسيونيل حتى هو بسيط ان شاء الله نحاولوا نخدموا فيه واحد ليكزيرسيس او دو. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم وما تنساوش تخليو لي كومونتير ديالكم كنقولها لكم دائما باش نعرف راسي واش غادا مزيان ولا لا باش نعرف راسي شنو الاخطاء اللي كندير ونعاود نحاول انني نصلحهم. خليو لي لي كومونتير ديالكم ما تعكزوش خليو لي كومونتير وشكرا بزاف ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم.